أعوذ بالله من الشيطان للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم ضل عنهم ما يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآيات الله يجحدون. ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. إنما يستجيب الذين يسمعون على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء